السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذه الحلقة من حلقات لي بروتوكول اف اتش ار بي. غادي نكملوا الهضره ديالنا على لو بروتوكول اتش اس ار بي. في هذه الحلقة غادي نهضروا على اتش اس ار بي مع لو بروتوكول اي بي في 6. غادي نخدموا بهذا لو شيما هذا. غادي نبدا اولا بلا كونفيغوراسيون ديال لادريساج. دونك هنا غادي نعطي اون ادريس بالنسبه لو بي سي 0. من بعد نعطي اون ادريس بالنسبه لبي سي 1. ندوز لانترفاس جيجابيت 00 ديال لو روتور R1 وغادي نعطيها لادريس بلا كوموند IPv6 ادريس. سي بون. نعطيها لادريس لينك لوكال IPv6 ادريس FE80 2.2.1 لينك لوكال ونشعل لانترفاس. غادي نمشي لو روتور R2 لانترفاس جيجابيت 00. غادي نعطيها اون ادريس IPv6 دو مونو ديفيزيون جلوبال ونعطيها لادريس لينك لوكال FE80 2.2.2 وندير لا كوموند نو شات داون باش نشعل لانترفاس. دونك غادي نمشي لا ليزون اللي بين R3 و R1. دونك غادي ندخل لانترفاس سيريال 000 ونعطيها لادريس دو مونو ديفيزيون جلوبال ونعطيها لادريس لينك لوكال وندير لا كوموند كلوك ريت باش نكونفيغوري لا فريكونس دورلوج 64000 ونشعل لانترفاس بلا كوموند نو شات داون. غادي نمشي لوطخ كوتي دو لا ليزون في الروتور R1. ندخل لانترفاس سيريال 000 ونعطيها لادريس IPv6 دو مونو ديفيزيون جلوبال ونعطيها لادريس لينك لوكال FE80 2.2.1 وندير نو شات داون باش نشعل لانترفاس. سي بون. غنمشي دابا لا ليزون بين R2 و R3. غندخل للروتور R3 لانترفاس سيريال 001 ونعطيها لادريس IPv6 ونعطيها اون ادريس دو ليزون لوكال FE80 2.2.3 وندير لا كوموند كلوك ريت باش نكونفيغوري لا فريكونس دورلوج. كلوك ريت 64000 وندير لا كوموند نو شات داون باش نشعل لانترفاس. نمشي للروتور R2 ندخل لانترفاس سيريال 001 ونعطيها لادريس IPv6 دو مونو ديفيزيون جلوبال ونعطيها لادريس لينك لوكال FE80 2.2.2 وندير نو شات داون باش نشعل لانترفاس. دونك بقى لي دابا لو ريزو لوكال اللي على اليمين. غندخل لانترفاس جيجابيت 00 ديال R3 غادي نعطيها اون ادريس IPv6 وغادي نعطيها اون ادريس دو ليزون لوكال FE80 2.2.3 وندير نو شات داون باش نشعل لانترفاس. نمشي لو سيرفور وغادي نعطيه حتى هو اون ادريس IP هذاك لو ريزو وغادي نعطيه لا باسريل هي لادريس لينك لوكال ديال لو روتور R3. سي بون. دونك ساليت لادريساج. غادي ندوز دابا لو روتاج. دونك غادي ندخل لو روتور R1 غادي نصاوب فيه لو روتاج RIP NG. اول حاجه غادي نديرها وغادي ناكتيفي لو روتاج دو مونو ديفيزيون IPv6 بلا كوموند IPv6 unicast routing. غادي ناكتيفي لو بروتوكول RIP NG لا كوموند IPv6 router RIP نعطيه النو قارا باغ اكزومبل. غادي نافيشي لي زانترفاس ديال لو روتور اللي اكتيف وغادي ناكتيفي فيهم لو بروتوكول RIP NG. دونك الانترفاس جيجابيت 00 غادي ندير فيها لا كوموند IPv6 RIP سميتو قارا enable. هاد لا كوموند هادي غادي نعاودها في كاع لي زانترفاس ديال كاع لي روتور. وغادي ندخل لانترفاس سيريال 000 وغادي ندير فيها نفس لا كوموند. غادي نمشي لو روتور R2
غادي ناكتيفي فيه لو روتاج او مونوديفيزيون IPv6 IPv6 unicast routing. activer le protocole RIP-NG ou غادي activer RIP-NG au niveau ديال les interfaces actives. دونك هنايا عندك الانترفاس جيجابيت 00 غادي نديرو فيها نفس لا كوموند اللي درنا قبيله، وغادي نمشي للانترفاس سيريال 001 وغادي نديرو فيها نفس لا كوموند IPv6 RIP قارة enable. غادي نمشي للروتور R3 ناكتيفيو لو روتاج IPv6 unicast routing وغادي ناكتيفي لو بروتوكول RIP-NG. من بعد نافيشي لي زانترفاس اكتيف وندخل ليهم وندير فيهم لو بروتوكول RIP-NG. دونك عندي هنايا الانترفاس جيجابيت 00 الانترفاس سيريال 000 و الانترفاس سيريال 001. سي بون سالينا لا كونفيغوراسيون ديال لو روتاج. نقدروا نافيشيو لا طابل دو روتاج IPv6 لي روتور كاملين. سي بون. بالنسبه لو روتور R2 سي بون. بالنسبه لو روتور R3 سي بون. دونك دابا غادي نصاوبو لا كونفيغوراسيون ديال HSRP او نيفو ديال لو ريزو 2001 DB8 كافي 2.1.2./64. غادي نصاوبو ان جروب او نيفو ديال لي زانترفاس جيجابيت 00 ديال R1 و ديال R2. ندخلو لو روتور R1 ندخلو لانترفاس جيجابيت 00 وغادي نديرو لا كوموند ستاند باي ونديرو ان جروب مثلا 1 ونديرو IPv6. دونك الا درنا هنا علامه استفهام عندنا لو droit انني ندير لا كونفيغوراسيون اوتوماتيك دو لادريس IPv6 فيرتوال. دونك هنا غادي ندير اوتو كونفيغ. الا كنتو خدامين في ان روتور عادي ماشي في لو سيمولاتور غادي تلقاو عندكم لو droit انكم تدخلوا لادريس مانويلمون. دونك غادي ندير ستاند باي واحد IPv6 اوتو كونفيغ. كيقول لي هنايا HSRP version 2 is required for IPv6 support. معناتها انني خصني ناكتيفي لا فيرسيون 2 ديال HSRP. دونك هنايا غادي ندير ستاند باي فيرجن وندير 2 ونرجع نعاود ندير لا كوموند ديالي باش نكونفيغوري لادريس IPv6 فيرتوال ستاند باي واحد IPv6 auto config. دونك نقدر نكونفيغوري لا بريوريتي. دونك ندير هنا par exemple une priorité égale à 105 ونأكتيفي لا بريومبسيون بلا كوموند ستاند باي واحد preempt. نقدر نكونفيغوري لو suivi de l'interface serial 000. سي بون. نمشي لو روتور R2 غادي ندير فيه تقريبا نفس لي كوموند دو كونفيغوراسيون. دونك غادي ندخل لانترفاس جيجابيت 00 ستاند باي فيرجن 2 باش ناكتيفي لا فيرسيون 2 ديال HSRP. من بعد غادي ندير ستاند باي واحد IPv6 auto config. سي بون. ومن بعد نكونفيغوري لا بريوريتي. غادي ندير هنايا باغ اكزومبل 101 ونأكتيفي لا بريومبسيون بلا كوموند ستاند باي واحد preempt. ونقدر ندير لو suivi de l'interface serial 001 بلا كوموند ستاند باي واحد track serial 001. سي بون ساليت لا كونفيغوراسيون ديال HSRP. دونك غادي ندخل دابا لو روتور R1 غادي نافيشي لا كونفيغوراسيون بلا كوموند show stand by. دونك هنايا كيعطيني ان هاد لو روتور سي لو روتور اكتيف لا بريوريتي ديالو 105 وكيدير لو سويفي دو لانترفاس سيريال 000. الا مشيت لو روتور R2 درت نفس لا كوموند show stand by. دونك هذا سي لو روتور stand by لا بريوريتي ديالو 101 وهنايا كيعطيني لادريس IP فيرتوال هي هادي. نقدر نكوبيها ونمشي نعطيها لي زورديناتور ديال لو ريزو PC0 و PC1 كوم باسريل باغ ديفو.
سي بون. نقدر دابا ندير ان تيست دو كونيكتيفيتي. غادي نهز لادريس ديال لو سيرفور وندير ان بينغ ابارتير من لو ريزو اللي على اليسار. دونك نمشي لبيسي 0 وندير لا كوموند بينغ ونعطيه لادريس ديال السيرفور. سي بون، لو بينغ داز كوريكتومون. نقدر ندير لو مود سيمولاسيون ونافيشي سولمون لو بروتوكول ICMP v6 ونعاود ندير لو تيست. دونك غادي نتبع دابا لو باكي منين غادي يدوز. غادي نلقى بانه كيدوز على لو روتور R1 حيت هو لو روتور اكتيف. سي بون. دونك الا مثلا جيت لو روتور R1 وطفيت الانترفاس سيريال 000 درت لها لا كوموند شات داون. دونك هنايا شنو غادي يوقع؟ اللي غادي يوقع هو ان لا بريوريتي ديال الانترفاس جيجابيت 00 اللي داخله في لو جروب 1 غادي تنقص ب10 لاننا راحنا دايرين لو سويفي دو الانترفاس سيريال 000 في هاد لو جروب هذا. دونك غادي نلقاو بان القيمه ديالها ولات 95. نقدروا نديروا لا كوموند show standby لو روتور R1. غادي نلقاو بان لا بريوريتي هبطات ما بقاتش 105 ولات 95 لان الانترفاس سيريال 000 طفات. الى جينا لو روتور R2 ودرنا لا كوموند show standby brief غادي نلقاو بانه هو لو روتور اكتيف حيت لا بريوريتي ديالو 101 كبر من لا بريوريتي ديال لو روتور R1. نقدروا نديرو show standby باش نافيشيو كاع لي ديتاي. سي بون. نقدر نعاود ان تيست من بيسي 0 لو سيرفور. دونك لو تيست كيدوز كوريكتومون كاين حتى شي مشكل. نقدر ندير لو مود سيمولاسيون باش نتبع لو باكي منين كيدوز. دونك نعاود ندير لو تيست. غادي نلقاو بانه كيدوز من لو روتور R2 حيت ولا هو لو روتور اكتيف. سي بون. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لا كونفيغوراسيون. اللي ما فهمش شي حاجه ممكن يسول في ان كومونتير. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.